السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا غنتكلموا على لا ميديان بعد ما تكلمنا على لا موين. اوكي، الميديان هو واحد المؤشر كيقسم ليا لا سيغي اللي كندرس لا بوبولاسيون ليفيكتيف اللي كندرس اون دو، بحيث 50% اونت اون فالور سوبيريور و 50% اونت اون فالور انفيريور. اوكي، واحد المؤشر كيقسم ليا لي زيفيكتيف اللي كندرس لجوج، 50% عندهم واحد القيمه اكبر و50% عندهم واحد القيمه اقل. نشوفوا كيفاش يمكن نحسبوها في لي كا براتيك. نبداو فاريابل ديسكريت اللي ما فيهاش لي فيرغول. اوكي، نشوفوا ملي كتكون عندي اون سيري امبير فرديه. اوكي، عندي هنا ديستريبيسيون ديال واحد الساكنه بار نومبر دو ميناج. شحال كاين واحد في الميناج، شحال من فرد كاين في الميناج في العائله. اوكي، عندنا واحد العائله فيها 20، وحده فيها 13، وحده فيها 14، وحده فيها 7، وحده فيها 12. السؤال قالوا لي كالكولي لا ميديان. اول حاجه خصني نكلاسي لا سيري ديالي. اول حاجه كنكلاسي لا سيري ديالي كنرتبها سوا ان اوردر كرواسون من الصغير للكبير ولا دي كرواسون من الكبير للصغير. ناخذ مثلا من الصغير للكبير، نبدا باقل ميناج اللي عنده 7 12 13 14 20. سي بون، هذه هي ليطاب الاولانيه. الايطاب الثانيه كنحسب لو رون. ملي كتكون عندي سيري امبير، كيفاش سيري امبير؟ انا لاحظتوا عندي 1 2 3 4 5. رقم 5 هو امبير فردي. اوكي، ملي كتكون عندي سيري امبير لو رون شنو كيساوي؟ هو الصوم دي ان اي، يعني هنا في هذه الحاله ديالنا 5 بلس 1 سور 2. 5 بلس 1 سور 2 راه هي 3. 6 سور 2 راه هي 3. دونك لا فالور دو رون راه هي 3. لا ميديان في هذه الحاله، لا ميديان اللي كتقسم لا بوبولاسيون اون 2 هي القيمه ديال لو رون. نشرح لكم. هنا رتبنا حسبنا لو رون هو 3، لا ميديان هي القيمه ديال لو رون. ها 1 ها 2، لو رون شحال هو 3. ها 1 ها 2 ها 3. دونك 13 لاحظتوا راه جات في الميليو. هي اللي كتقسم ليا لا بوبولاسيون اون 2 بحيث 50% اونت واحد فالور سوبيريور ا 13 و 50% اونت اون فالور انفيريور. كاين هنا جوج وكاين هنا جوج، قسمت لا بوبولاسيون اون 2. سي بون. نشوفوا ملي كيكون عندي سيري بير عدد زوجي، غنحيد اوبسيرفاسيون باش تبقى عندي سيري بير. ناخذ عاوتاني النومبر ديال بيرسون بار ميناج. عندي ميناج فيه 20، واحد فيه 13، واحد فيه 14، واحد فيه 7. لاحظتوا هنا عندي عدد زوجي 4. 1 2 3 4. اول ايطاب كما قلت لكم الفو كلاسي لا سيري سوا سولو ان اوردر كرواسون ولا ديكرواسون. ناخذوا ان اوردر كرواسون نبدا من الصغير للكبير 7 13 14 20. اوكي، ملي كتكون عندي سيري بير لو رون هو الصوم دي ان اي سور 2، ماشي الصوم دي ان اي بلس 1 سور 2. هنا درت هذاك الواحد باش يعاونني في القسمه، باش ندخل بالفيرغول. هنايا ما نحتاجش واحد، دونك هي الصوم دي ان اي سور 2. الصوم دي ان اي شحال هي؟ 1 2 3 4. 4 سور 2. لا فالور ديال الرون ديالنا هي 2. لو رون ديالنا كيساوي 2. اوكي، غادي نشوفوا معايا دابا فين لا ميديان. هنايا فين هو المؤشر اللي كيقسم لي البوبولاسيون ديالي اون 2. الا خدنا هنا 13 شحال غيبقاو هنا جوج وهنا واحد. ما قسمتش البوبولاسيون ديالي اون 2. الا خدت 14 غيبقى جوج وواحد، عاوتاني ما قسمتش البوبولاسيون ديالي اون 2. لاحظتوا الميديان غتكون هنا في الميليو اونتر 13 و 14. اوكي، ملي كتكون عندي سيري امبير، ملي كتكون عندي سيري بير بلوتو، ملي كنحسب لو رون لا ميديان هي لا فالور دي رون، القيمه ديال لو رون. يعني واحد جوج القيمه ديال لو رون، يعني جوج القيمه ديال جوج هي 13 بلس لا فالور دو رون بلس 1، يعني القيمه اللي قدام لو رون في المثال ديالنا هي 14 ديفيزي بار 2. 13 بلس 14 ديفيزي بار 2 راه تما فين كاينه لا ميديان ديالي 13.5 ان بوغري. سي بون، 13.5 هي كتقسم لي البوبولاسيون ديالي اون 2 بحيث 50% اونت اون فالور سوبيريور و 50% اونت اون فالور انفيريور. سي بون، هذه ملي كتكون عندي سيري تكون عندي الفاريابل ديسكريت. اوكي، نشوفوا دابا كتكون عندي لو كا ملي كتكون عندي الفاريابل كونتينيو، يعني دي انترفال كتاخذ دي فيرغول. مثلا هنا عندي ريبارتيسيون دي سالير مونسيوال. نقرا لكم طابلو. عندي 26 بيرسون، 26 واحد كياخذوا بين 1500 و 2000 درهم شهر. عندي 12 بيرسون كياخذوا بين 2000 و 2500. 11 بيرسون بين 2500 و 3000 درهم. سي بون اكسيتيرا اكسيتيرا. قالوا لي يحسب هنا لا ميديان. نفس لي زيتاب كنكلاسي. كيفاش غنكلاسي هنا؟ نحسب ليفيكتيف كومولي كرواسون. اول افيكتيف عندي هو 26. اوكي، بلس 12 38 بلس 11 49
plus 6, 55, plus 5, 60. C'est bon? أول حاجة درت classé la série ديالي. Deuxième étape, on calcule le rang. هنا le rang qui s'ajoute somme des NI sur 2. يعني 60 divisé par 2 هي 30. OK? Étape الثالثة كنشوف هاد لو رون فين كاين في لي زيفيكتيف كيميلي كرواسون. رحت هنايا لو رون ديالي كاين بين 26 و 38. لو رون ديالي كاين بين 26 و 38. لو رون اللي هو 30 هو بين 26 و 38. اوكي سي بون. لو رون هو اللي غيعطيني القيمه ديال الميديان. لو رون 30 هو اللي غيعطيني القيمه ديال الميديان. دونك لا ميديان ديالي باش تشوفوا هنايا لا ميديان لو رون كاين هنا لا ميديان حتى هي كاين هنا بين 2000 و 2500. ميديان ديالي كاينه بين 2000 و 2500. اوكي دونك لا ميديان شنو غتساوي في هذه الحاله؟ غنستعمل القاعده الثلاثيه انتربولاسيون لينيير. ميديان ناقص 2000 2500 sur 2000 يعني ميديان ناقص 2000 divisé par 2500 moins 2000 كتساوي 30. هادشي درت هنا غنستندرو في جهه اخرى 30 moins 26 sur 38 moins 20. اوكي الميديان اللي حسبتوها هنايا تخرج لكم 2167,67 درهم. الا بغينا نعطيو ان كومونتير 50% des effectifs هاد الحاله les employés 50% des employés ont un salaire supérieur à 2167,67 dirhams et 50% ont un salaire inférieur. C'est bon? حنا شفنا دابا كيفاش نحسبوا لا ميديان في لي ديفيرون كا ملي كتكون عندي فاريابل ديسكريت ولا فاريابل كونتينيو. كاين دوطخ ميثود يمكن يحسب لا ميديان à partir de la fréquence. Plusieurs méthodes, on va voir ça pour les applications numériques. D'ici là, si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de la liker et de la partager avec vos amis.